بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهد الكريم، هناك سؤال يطرح نفسه يتعلق بقاعدة فقهية وهي المشقة تجلب التيسير. هل كان النبي صلى الله عليه وسلم في دعوته إلى الله سبحانه وتعالى ميسرا رحيما بالناس؟ إذا أردت التعرف على ذلك فانتظر هذا التفصيل. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية وبشرى للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن النبي صلى الله عليه وسلم بعث للناس ميسرا، وبعث للناس مبشرا ونذيرا. ومن سهولة النبي صلى الله عليه وسلم وتيسيره على الناس جعل الناس يقبلون على دين الله سبحانه وتعالى فرادا وجماعات، وهذا بسبب تيسيره صلى الله عليه وسلم ورحمته بالناس. يقول الحق سبحانه وتعالى في الكتاب الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. أيها المشاهد الكريم، إن النبي صلى الله عليه وسلم استعمل في دعوته كل أنواع التيسير والرحمة، ولذلك حينما قعد الفقهاء لقاعدة المشقة تجلب التيسير لم يكونوا مخطئين أبدا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي وضع أساسها، وهو الذي طبقها صلى الله عليه وسلم على نفسه وعلى من حوله. تروي كتب السنة والسيرة أن رجلا من الأعراب لا يفقه عن الإسلام شيئا ولا عن حرمة المساجد شيئا دخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم فحبسه البول، فأخذ جانبا من جوانب المسجد وزاوية من زواياه ثم بال في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. فقام الصحابة الكرام رضوان الله عليهم يريدون أن يؤذوا هذا الصحابي أو هذا الأعرابي وأن يوقعوا به، نظرا لأنه في نظرهم دنس قداسة المسجد ودنس طهارة المسجد ببوله في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وقد لحقهم: لا تذرموه، لا تزرموه، يعني لا تقطعوا على الرجل بوله، دعوه يكمل ما في نفسه ثم بعد ذلك نصلح له أمره، لا تذرموه. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الأعرابي: أيها الرجل، إن هذه المساجد لا تصلح لفعل هذا. ثم نصحه النبي صلى الله عليه وسلم حتى طابت نفس الرجل، وحتى سعد هذا الرجل بلقاء النبي صلى الله عليه وسلم وتعليمه وهدايته ورحمته له. فقال هذا الرجل بعد أن قضى النبي صلى الله عليه وسلم مقالته: اللهم ارحمني وارحم محمدا ولا ترحم بعدنا أحدا. يظن هذا الرجل أن النبي صلى الله عليه وسلم هو الرحيم فقط في هذه الأمة. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: لقد حجرت واسعا يا أعرابي. الشاهد في هذه القصة والشاهد في هذا الموقف للنبي صلى الله عليه وسلم أن التيسير في أمر العبادة يجعل الإنسان يقبل على دين الله سبحانه وتعالى متفتح النفس منشرحا صدره لهذا الإسلام العظيم الذي ييسر على الناس أمورهم. أرأيت لو أن هذا الرجل كان بيننا الآن وكان في هذا العصر، لكان الناس يوقعون به ضربا وشتما وسبا، وربما آذوه في بدنه، وربما نفر هذا الرجل من الإسلام وشرد عن الإسلام شرودا بينا. إن النبي صلى الله عليه وسلم استعمل أسلوب الرحمة. وتحكي لنا أيضا كتب السنة والسيرة أن رجلا من الصحابة الكرام رضوان الله عليهم يدعى معاوية ابن أبي الحكم السلمي يقول: دخلت مسجد النبي صلى الله عليه وسلم فصليت معهم صلاة العصر، وإذا برجل يعطس، أصابه العطاس، فقلت له: يرحمك الله، وأنا في الركوع، ووجدت الصحابة يصمتونني ويضربون على أفخاذهم وعلى ركبهم بأيديهم
حتى يعلموني أن أسكت، ولم أفهم ذلك، فقلت سبحان الله ماذا فعل؟ فجعل بعضهم يضرب على ركبته وبعضهم يضرب على فخذه، فقلت سبحان الله وثكل أمياه ماذا فعلت؟ فلما انقضت الصلاة قال دعاني النبي صلى الله عليه وسلم، يقول سيدنا معاوية فوالله ما كهرني وما نهرني، يعني ما عبس النبي صلى الله عليه وسلم في وجهه وما آذاه بلفظ، والله ما رأيت معلما أفضل منه صلى الله عليه وسلم، إذ قال لي يا فلان إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، إنما هو الذكر والتسبيح وقراءة القرآن الكريم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. هذا هو التعليم الصحيح، هذا هو التيسير في الهداية. يجلس النبي صلى الله عليه وسلم على منبره، ثم يأتي رجل فيسأله سؤالا في الفقه، فينزل النبي صلى الله عليه وسلم من على منبره الشريف وهو يلقي خطبة من خطبه أو يلقي درسا من دروسه، فيقطع الدرس ويقطع الخطبة، ثم ينزل إلى الرجل ويعلمه مما علمه الله سبحانه وتعالى، وهدى هذا الرجل على يديه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الموقف إنما بعثت معلما. إذا أردت أن تعلم الناس وأن يهدي الله عز وجل على يديك الناس فكن سهلا، كن ميسرا. أدخل ذات مرة أحد المساجد فإذا برجل يستوقفني ويقول لي إنك قد خلعت حذاءك الأيمن قبل الأيسر، أو دخلت المسجد برجلك اليسرى غير اليمنى، فارجع حتى تدخل برجلك اليمنى المسجد وتقول أذكار دخول المسجد، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، مع أن هذا من الهيئات والسنن. لا تطرد إنسانا من مسجد من مساجد الله سبحانه وتعالى لتركه هيئة من الهيئات أو سنة من السنن. لا أقسم لكم أن هذا قد حدث معي، وقال لي الرجل بجفاء ارجع إلى باب المسجد ثم ادخل برجلك اليمنى بديلا عن رجلك اليسرى. قلت له يا أخي إن في الإسلام عظمة وسعة ورحمة ما تفعل، ما تدري ما بي ولا تدري لما أخلفت ذلك، ولكن لتكن الموعظة بالحسنى. يقول الحق سبحانه وتعالى وقولوا للناس حسنا، وقولوا للناس، لم يقل الحق سبحانه وتعالى وقولوا للمسلمين، ولم يقل الحق سبحانه وتعالى وقولوا للمؤمنين، ولا قولوا لأهل الكتاب، وإنما قال وقولوا للناس حسنا. هذه التي نفتقدها الآن، هذه التي تجعل الناس ينفرون من دين الله سبحانه وتعالى، أن يعامل البعض الناس بغلظة، يعاملهم بتعال عليهم. إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن كذلك أبدا، بل كان النبي صلى الله عليه وسلم كل حياته وليس غالب حياته كان ميسرا. كان حينما يراه الرائي يبتسم النبي صلى الله عليه وسلم في وجهه ويشجعه على كلامه، ثم يشرح الله عز وجل صدر هذا الرجل للإسلام، يشرح الله عز وجل صدره للإسلام ربما بلقيا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحببتم، أفشوا السلام بينكم. حينما تلقى رجلا من إخوانك وتقول له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تطمئن نفسه وتنشرح صدره وينشرح صدره لك. إن هذا التعامل الإسلامي الرفيع والأخلاق العالية التي ربنا عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم هي التي تجعل الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ولذلك التيسير مقدم على المشقة، والمشقة كما قال فقهاؤنا وعلماؤنا تجلب التيسير، هي التي تدخل الناس في دين الله سبحانه وتعالى. ليست الغلظة وليست الفظاظة وليست الكذاذة في المعاملة. إن النبي صلى الله عليه وسلم علمنا دائما أن يكون الإنسان سمح الوجه في التقاضي وفي البيع والشراء. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.